السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني، معكم أخوكم إلياس في قناة تربية حسون والكناري. اليوم سنتكلم عن موضوع يشتكي منه الكثير من المربين، أراهم في التعليقات وأرى في صفحتي على الفيسبوك. أرى أن بعض المربين يشتكون من العرق الأزرق أو الميغا بكتيريا. هذا بسبب، خصوصا في هذه المرحلة، السبب هو أن هذه المرحلة مرحلة تجهيز. نقترب دائما من موسم التزاوج. نرى أن مربين يكثرون من الفيتامينات ويكثرون من الأدوية ويكثرون من الأكل الزيتي والحبوب الزيتية. ذلك يسبب المرض دائما، إما الكبد أو العرق الأزرق أو الميغا بكتيريا. دائما يشكون منه المربين الذين ليست لهم خبرة، ليست لهم تجربة في هذه الفيتامينات أو المكملات أو الأكل. نعلم أن في فترة التجهيز علينا بنظام غذائي وليس التكثير منه. ترى أن بعض المربين دائما البيض المسلوق أو الفيتامينات التي كA3 أو النيكتون أو أي مكمل غذائي لديه يعني عنده سلبيات ولديه إيجابيات. يعني دائما نرى أن المربين يقعون في هذه المشاكل. واليوم أعطيكم الحل النهائي لمرض العرق الأزرق. الحمد لله جربته ليست مرة أو اثنان أو ثلاثة، دائما أجربه والحمد لله النتيجة مبهرة. اليوم سنتكلم عن دواء بشري فعال للعرق الأزرق بامتياز. الحمد لله دائما أستعمله وأراه يعطي نتيجة كثيرة. هذا يباع في الصيدليات في المغرب. يعني ثمنه قليل جدا، يعني ليس غالي، ثمنه رخيص الحمد لله. يعني أي مربي يمكن أن يشتريه ومفعوله قوي جدا. هذا أستعمله أنا عندما يكون الطائر مريض بالعرق الأزرق. أستعمله 3 قطرات أو 4 قطرات في المشربية ل3 أيام، وأعطي الطائر يومان راحة ماء عادي، ثم أعيده 3 أيام أخرى 4 قطرات في المشربية. إخواني، نصيحة: لا تتسرعوا في تجهيز الطيور. هذه المرحلة نعلم أن الطيور جميعها تجهز في مرحلة معينة، في الوقت الذي يعني في موسم التزاوج، يعني في وقت الربيع تبدأ الطيور في تجهيز نفسها وتبدأ في بناء الأعشاش. هذه بالنسبة للبرية، يعني الطيور التي تعيش في البرية تبدأ الموسم في شهر مارس. هذا لأن الجو يعتدل ولا تبقى البرودة ولا. المهم، نحن دائما لا نتسرع في طيورنا ولا نعطيهم الأكل الزائد لكي لا تصاب طيورنا بالأمراض، لأن إذا زاد الشيء عن حده انقلب إلى ضده. دائما نعطيهم القليل. يعني عليك باتباع حمية واتباع نظام غذائي موازن لكي تجهز طيورك. شكرا لإخواني الذين تابعوني في صفحتي، والإخوان الذين لم يشتركوا بعد أرجو منكم الاشتراك ودعمي بلايك وتفعيل زر الجرس ليصلكم دائما كل جديد، وإن شاء الله في مواضيع جديدة. وسأعطيكم نصائح أخرى إن شاء الله كيف تجهزون طيوركم، كيف أي استفسار، أي مربي لديه مشكلة يكتب لي في